السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين وليداتكم؟ كلشي بخير وعلى خير. انا جيت معكم البنات نصاوب واحد البسطيله ان شاء الله يا ربي. ايوا وانا غنشارك معكم. انا غنغسل البنات الدجاج، راه غسلته مزيان وغنعاود نغسلو عاوتاني بالحامض والملحه بعدا حيدت لي هذيك الغسله الاولانية. ايوا ضروري اختي الحامض راه هو اللي تيحيد داك الزفر وكيحيد داك الشيء ديالو، داك الريوق وداك. راكم عارفين البنات راه هذا الدجاج معفون سبحان الله، ما واخا تعيي تغسلي فيه وتدخليه للفريغو ولا غدليه كتلقاي عاوتاني خرج شي حاجة اخرى، الشحمه ديالو. وهذا واخا ما فهمتش انا من تيجي هذاك الشيء. كنت كتنضي ومن كتدخلي الثلاجة كتلقاي عاوتاني ولا عاوتاني تزاد داك الشحمه ديالو وداك، ما فهمتش انايا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، وغندير بسطيله ان شاء الله. غنخلي مالفه كنحيد الشحمه عند الجزار. ايوا اليوم ما بغيت هذيك الشحمه تبقى، حيت هي اللي كتبنن البسطيله، ديك الشحمه هي السر باش تجي الدغميره زوينة. انا البنات درت الملحة هنايا ودرت الحامض، قريت واحد جوج حامضات عليه، ودابا غادي نغسلو مزيان. وغادي راه عرفتو البنات غسلتو وهكاك وباقي. ايوا ودابا البنات راه كان فيما بانت لي شي حاجة كنحيدها وغنشلو مزيان، غنشلو. ايوا صافي، وغندير الدغمي هذيك، ندير ديك العطريه باش نشرملو ونخليه تمن شي ساعة بعدا يشرب على الاقل ساعة. انا ما جيتوش بكري، داكشي علاش درت، كنت مزيره في الوقت، خليته غير ساعة ولا بات راه كيجي واعر، كيجي زوين فحال كيشرب هذيك العطريه كيشربها. ايوا البنات هنايا اختكم راه مرونة، هنايا درت شي كيلو البصله في هذيك الكوكوط شلطتها، درت الملحة، السمن، معلقه السمن كبيرة، معلقه صغيرة الملحة، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال البزار، نص معلقه ديال البزار، داك سكينجبير معلقه صغيرة حتى هي. صافي وغنشرمل هذاك سميتو. هاد الطبسيله البنات راه عندي كبير، على كانوا جايين عندي الضياف اللي كنحط فيه راه ديال 45 كبير، عاد تيبان صغير في هذا. ايوا راه تيهز حتى لخمسة الدجاجات البنات في الطبسيل، راه كبير تبارك الله نافعني. صافي البنات، وانا دابا نشرمل الدجاج. انا بغيت هذوك مع راجلي اختي تيبغي هذوك العظيمات، تيكددهم تيجيو بنان. ايوا وتنخليهم ليه. حيدي. صافي البنات كلهم هذيك الربعه كلهم غادي نديرهم، غنشرملهم. ايوا صافي، والعطريه راه درتها في هذيك الكوكوط، درت الزيت، درت الملحة، درت كلشي في الكوكوط، اللي درتو في الدجاج درتو في الكوكوط مع البصله. هنا درت معدنوس البنات، كزبر معدنوس. صافي الربيع ما درتوش، هي كيجي مع غير القزبر هو اللي كيصرع. صافي وغندير الدجاج ديالي باش يتشحر، نشحرو مزيان، غنشحرو والمرة كيطيب باش نمرق به. صافي البنات راه من طاب ليا الدجاج راه كلشي هادشي هبط، ما بقاش. عرفتوا البنات كي جات فنه ما شهيتكم فيها، وبشهاده الناس اللي كلاوها راه عجباتهم والله العظيم، زعما جات فنه البسطيله. صافي وانا دابا غادي نسد عليها. صافي البنات هنا يشوفوا فين هبط ليا الدجاج، هنا راه غنحيدو. ها نتوما البنات راني واخا مرونة تنبغي اي لقطة تنبغي نشدها لكم. اللوز ديالي راه درتو تما كيتقلى، سلقتو ونقيتو، ماشي سلقتو، درتو في الماء غليان. صافي وغلى جوج مرات. صافي وانا نطفي عليه ونقيتو وغسلتو مزيان داك الماء القهوي اللي كيكون فيه، هذاك اللون القهوي اللي تيكون فيه. صافي ونشفتو، مولفه كنخليه يبات البنات، ولكن اليوم ما خليتوش بات. صافي درتو هذيك الساعة نشفتو في واحد الفويطه. صافي ودرتو في الزيت، عمرت كاسرونه مزيان بالزيت، راه درت يطرو الزيت تما. صافي ودرتو في الزيت بارد، راه تيتقلى ليا دابا اللوز. ايوا الدجاج اختي راه ولا زبدة، غنحيدو وغنفينيه كاع من ديك الشحمه وداك العظومه. العروق ديال الدجاج، كلشي غنحيدو، حيت عرفتوا البنات راه عيب انسان ياكل ويلقى ديك العظومه ويلقى كتجي خايبة. صافي البنات، وهادشي اللي كاين اختي اللي تنشاركو معكم، والناس اللي تيدخلوا عندي مرحبا بكم والف مرحبا، وزيدوا شجعوا اختكم باش تزيد القناة تكبر. الله يسهل عليكم، الله يحفظكم يا ربي يا ربي، الله يكثر خيركم، وكنشكركم بزاف، كنشكركم، الله يسهل عليكم. ايوا انا اختي وليت نصور ديما، الا ما صورتش معكم واحد النهار ناقصاني شي حاجة. ديروا اختي كومونتيرات، راه كتدخلوا تفرجوا ولا كومونتيرات، لا ما تديروا لي الجيمات اختي، ما كديرش لي لاختكم j'aime، ديروا لاختكم j'aime، الله يسهل عليكم. صافي البنات، هنا راه الدغميره ديالي هي هذه البنات، هانتوما درتها في الدجاجة البنات، خليتها حتى وقفت في ديك الزويته ديالها الدغميره صافي، ودرتها في الدجاج هنايا باش تعلك ليا. ودرت المعلقة البنات ماشي بحال اليدين، اليدين راه هما كلشي، لا يخطى عندنا اليدين صافي. وفين ما كان شي عظيم كنحيدو، حيت ديك العظيمات انا حيدتهم من الدجاج، ولكن ديك سميتها الدغميره بقى فيها التفرتيت ديال العناقي صافي. وهنا جاب لي راجلي من تابريكت ديك الورقة، احسن ورقة يا البنات جابها لي من تابريكت، واعرة والله العظيم تا واعرة، عمري ما شفت بحالها انايا. عرفتي، وتاكليها بوحديتها بلا حتى حاجة، تاكليها بوحديتها بحال الشحمه صافي. وهداك الزيت البنات راه ديال اللوز، هاد الزيت اللي كنمرمد فيه هداك الورقة البسطيله راه ديال اللوز صافي. هانتوما المريقه الدغميره ديالي راه واقفة في الزويته، درت شوية في داك اللوز اللي قليت وطحنته مع القرفه وسنيده صافي، ودرت شوية ديال الزويته ديال الدغميره فيه، غير شوية ماشي بزاف باش ما يجيش داكشي مزيت صافي البنات. وهادشي اللي كاين اختي انا تنشاركو معاكم، الله يسهل عليكم والله يخلي لكم وليداتكم، واللي كيتمنى شي حاجة الله يرزقو بها يا ربي يا ربي، حنا وياكم الله يعطينا صحيحتنا يا ربي يا ربي. ايوا اختي هادشي اللي كاين هانا تنشاركو معاكم. هنا البنات كندير الزيت، نديرو في الطاوه كلها كندير فيها الزيت. صافي البنات، ودرت هنايا الدجاج اللي مدغمر، ودرت البيض البنات كنديرو مسلوق، ما كنديروش انايا داك. واحد النهار جربته وبغيت عا نجرب، ندمت درتو مع الدغميره والله تندمت، ما عجبنيش. هكا كيجي ناشف وكيجي داكشي زوين صافي. وزدت هنا درت كيلو البنات ديال اللوز هنايا، درت 14 بيضة، راعي ما قلت لكم البنات، ودرت 14 بيضة، ودرت كيلو اللوز، ودرت الدجاج جوج، والبصله شي 4 كيلو، يعني مقومه ماشي كبيرة، بسطيله كبيرة صافي البنات. وداك الزيت ديال اللوز اللي قليت فيه اللوز هو اللي غندير به البسطيله، جات فحال بننه هذاك اللوز، زيت اللوز بننه، ماشي فحال الزيت عادي ما قليتش فيه اللوز صافي البنات. مع جاتني غليظة شوية، ايوا قلت اللهم جاتني غليظة شوية من الوسط، وحليتها باش نصاوبها باش نقرصها. ايوا اختي ها نتوما يا اختي هادشي اللي كاين انا تنوجدو معاكم. اي حاجة عندي زوينة راه غنعطيها لخواتاتي وخوتي، راه اي حاجة زوينة غنعطيها لكم، يعني كتكون عائلية، ما كتكون صغيرة ولا كتكون راه زوينة، ماشي زعما ديالك تحمري وجهك ديري هادي ديري. اما الدجاجة ما عندها ما دير، ما غتجي صغيرة وغتجي ما غاديش زعما فيها الحطه وزوينه والعين. انا راه تناكل بعينيا البنات قسما بالله، كنشوف بعينيا عاد ما كانش هداك الشيء كبير، وهذا ما كنديرش بحال ما. المهم انا عيني كبيرة ما فهمتش انايا، بغيت نحيد هاد القضية ولكن مبغاش تحيد مني، اللي فيه شي حاجة راه فيه والله العظيم. صافي اختي هنا راه بحال تنلمط، كاينين شي بنات تيقولوا لي ما كتقطع لينا، كنزعموش عليها نلمطوها. راه عادي اختي، راه بحال كتلمطي سداري، بحال كتلمطي شي ناموسيه، بحال كتدخلي من تحت ليزار، بحال هكاك. هادي ساهله، غير هي تحاولوا ما تقطعوهاش، فمن تبغوا تدخلوها تحاولوا ما تقطعوهاش. بحال دابا انا مقطعه من هذاك الجنب من عند مولاها، غندخلها هي اللي مقطعه، غندخلها لتحت. صافي البنات، وهذا الشيء اللي كاين اختي، وكنشكركم بزاف، كنشكركم، الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم، كنشكركم بزاف. راه كاين فيديوهات ان شاء الله هاد السيمانة هادي، كل نهار نحط مع خواتاتي فيديو وخوتي، الله يكثر خيركم. راه ماشي على العيال اللي كيدخلوا عندنا، حتى خوتنا وخوتي وخواتاتي كلكم راكم عائلة ديالي، الله يكبر بكم والله يفرحكم. وتحية للناس الجالية والمراة اللي جات عند راجلي وقالت لي كنتفرج في المدام ديالك من الطاليان. الناس الجالية كنشكرهم بزاف، شكرا شكرا بزاف، الله يحفظكم ليا يا ربي. وشكرا اللي قبلتوا عليا، رانا ضربت رجليكم، واي حاجة بغيتوها راه نصاوبها معاكم. ايوا اختي، هنايا راه الفران ديالي كيسخن البنات باش ندخلها، درتو على 180 درجه. صافي البنات، ومن نسالي غنتقبها. راه ما فاش كتقبتها البنات ب cordon ما تصورش ليا ديك اللقطة، ما تصورش ليا. صافي البنات، وها نتوما اختي. صافي البنات، وهنايا اختي راه طيبتها وزدت باش نمونطيها هنايا. صافي البنات، وغندير تزيين بسيط البنات ديال بنات الشعب. اختكم راه درويشه، راه ماشي بريستيج وداك الشيء، راه ما خدامش، راه ما كاين ما احسن من البلدي. صافي البنات، والحاجة بلديه راه كتبقى ديما التراث ديالنا بلدي. صافي غندير هنايا السكر glacé، صافي، وغنزين بشوية القرفه، وغندير شوية الورد ان شاء الله في الوسط. هانتوما تشوفوا معايا كلشي ان شاء الله. المهم هو المذاق، راه اش غنقول لكم، راه جا ما نعاودش لكم عليه، جا واعر والله، زعما بشهادة الناس اللي كلاوه. ايوا نتمناو نكونوا عند حسن الناس، لحظ الناس، ونعجبوهم، الحمد لله. اي حاجة درتيها كتبغي الناس يشكروها ليك، وكتبغي الناس اللي كلاوها يقول لك راه مزيانه، ولا كانت ناقصه عشان يقول لك راه ناقصه فيها شي حاجة مزيان تتعلمي. بنادم خاص يكون راسو صغير، حتى واحد ما تزاد معلم، حتى واحد ما كلشي يتعلم كلشي. صافي البنات، هاد التزيين عمري ما درتو ليه، عا ما عطاني وصافي، قلت ندير لها التزيين وصافي، فحال السفه. صافي ان شاء الله يا ربي. وما تنساونيش من اللايكات، الله يسهل عليكم اللايكات، التشجيعات ديالكم، التشجيعات هما اللي كيخليوني اختي كنزيد نعطي ما عندي. صافي البنات، هانتوما كيخلي ديك الطبيطيل، كيخلي ديك البلاصة نقية، ما كيخليهاش عامرة بالسكر glacé. صافي، وغندير اختي شوية الورد هنايا، ها انتي اختي. ايوا نحلقوا اختي على الحاجة، انسان عين من القليل تيدير الكثير. انا راه جبت اختي غير 60 ريال ديال الورد، صافي 60 ريال راه قاضيه الغرض. صافي عاد تنزوقو، صافي كما قلت لكم راه العين اللي كتاكل، ماشي الفم اللي كياكل، العين بعدا هي الاولى، عاد الانسان كيبقى يتشهى. وكنشكركم بزاف، كنشكركم.